البنات انا لازم لي thérapie. انا حابة نروح لبالي، l'Indonésie، ندير thérapie باش نحي الاكتئاب اللي دخلتني فيه اختي. اكتئاب قسما عظما غير دخلتني ودرت لي القنطه. تصبح بكري 10. ما حكيت لكم مش على قداش ترقد اليوم بنتها 9 على 10. يا محنتي انا هذاك وين حنتعشى، هذاك وين راني داخله للدار، هذاك وين كملت خدمة راني داخله. اقسم بالله نكمل خدمة انا جات 8 9 باش ندخل الدار نلقاها حترقد ولا راقده مكسله. بسم الله الرحمن الرحيم، وشنو هذا؟ هذا وين نطي؟ pas de vie. خدمة دار، خدمة دار، la crèche، خدمة دار، la crèche، خدمه. قلت لها ما نزيدش نشكي من حياتي. وبنتها ماما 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 دار complet يا كيتي.